I'm sorry, mon grand-père. I'm sorry, mon père. I'm sorry. I'm sorry, le père. Grand le père grand-père de رد Morel. جده. Hey, اسمح لي رغيس. Hey, اعطيني ثلاث احكام جدد normal تام انتيك نفذوهم، وبعد كي نلعبوا كي تقسح، كي يكون ال score قاسح ننفذ لك حكم قاسح normal. الحكم الاول، الحكم المراة اللي جلست ورايا. الحكم الثاني، الحكم الثاني. حيكم. لا لا، الحكم من اصبر، تشوفوني كيفاش ما لازم الحكم تاع كاين احكام دعمه، كاين احكام دعمه، كاين. Jamais، انا تعرفني jamais نقول لك الاحكام تاعها، jamais قلتها لك. ما يقدرش يخرجهم من جيبو، impossible تضروا. Jamais نقول لك الاحكام تاع دعم، تعرفني ما نقولكش، فاهم؟ الحكم الثاني، شوف الحكم الثاني، شفت البالو هذيك؟ حكم التركي. شفت ذيك الحكم هذيك تاع البالو هذيك، تحط البالو الله. البالو، البالو، ballon، ballon يا معليش، البالو هذيك البالو. اسمع، شوف. فين Blanc. بالدخول؟ بالون بلا normal ballon هذاك. صح. البالون. تحطوا. لكن هذه حلها. اسمع، دوكا تسمع الحكاية ولا ما تسمعش الحكاية؟ نسمع حكم البالو راه. 444. تحط البالو هذاك بكرشك كدا التليفون بعيد بكرشك كيما الصغار هذيك. الحكم الثالث، البالون هذاك كيما راه تحطه في كرشك كدا. البالون هذاك شباب، يجيك شباب، يجي bébé صغير هكذا تحوف. ما تعينيش، ما تعينيش والله، غير ما تعينيش، غير ما تعينيش، غير نفذ الحكم. صح، زيد ثالث، حكم الثالث قدرنا، عطينا حكم normal، هاك خسرتها على بالك. صح، الحكم شنو؟ نحي نواظرك وقدم وخوص عينيك، نديرو كاع capture d'écran تاع خوص عينيك، يلا. لا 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 لا، خوص عينيك، ما تحشيناش، طلع راسك. لا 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 بعد، لا لا، وجهك complet، خوص عينيك. ام قوسين. خوص، ما خوص، خوص مليحة، شوف هنا، شوف صبعي مليحة، شوف هنا تنفع مليح، خوص. ماذا احكام؟ دور عينك، دور عينك هكذا هكذا. ايش تحب تحول؟ كيفاش نقوس عيني؟ كيفاش نقوس عيني؟ ما فهمت. خوص هكا. خوص خوص عينيك. كيما هيك، كيما نورا. هاي دارتها لا. يلا. ما درت نورا. هيا هيا، فوبيا فين طولت والله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. C'est bon, c'est bon. كارثة، كارثة كارثة، انا ندرك الاخرى مليحة parce que تشيكي سوا سما نفذ كاع الحكاية تشيكي تاع الشوط. ام يقولوا لي نفذ له مسكين، نفذ له. بصح عم يقولوا لي احكام انتيك سهلة، احكام سهلة. رنكو يتفرج عامل جو، مولا الدار مش هوني. دانترو، بصح انتيك حنا ياك bien antique، عاملين جو ها؟ والله عاملين جو فوق ما تتخيل. خير من سيد مداري جوالات نار حماسية يلعب او قاعد معانا هنا كرهنا له حياته. يا هضرنا احكام normal يا اخي. اسمعي هذاك باباك اللي كان جا. واش قال لك؟ قال لك شكون هادو الزوافره راكي معاهم؟ Non، قال لي هبطة ما طلعيش معايا الغيس. ما عندك نضحك، راح يجيب الماء، بغا يروح يجيب. رغيس يا رغيس. قول لي. رغيس. ما نفذش الاحكام على بالك. رغيس، انا كنت نضحك، ما قاليش ما طلعيش معايا رغيس، c'est pas vrai. ماشي. Normal الا قالها لك عادي زعما. Mute، ما سمعتهاش قال. باباك وتسمعي له الراي. قلت لك انا نضحك معايا، ما قال لي حتى حاجة، ماشي بابا. إيه، شم يكتبوا لي، شم يكتبوا لي. ادخل شوف في تليفون deuxième، شوف شم يكتبوا لي، ادخل. ادخل ادخل شوف شنو يكتبوا لي بتليفون deuxième. رغيس، نسألك سؤال. خوتي، ربح ربح من حقه. انا ربح، انا ربحوني انا. ما تقولوليش كرهنا منه. انا ما كرهتش منه. ربح، نفذ له حكم بال score اللي ربحوه، ماشي يدير لي انايا. كملتوا؟ بنجيب بوب كورن. نفذ الحكم انت. يقول لي احكام، احكام normal، احكام عادي. ولكن انا قاعد مسخره، قاعد نقول لك ندير هكذا، شوف برك. OK، عرفت الاحكام تاع الصح، تاع الصح من شغل، والله ما نقول لك يعني ما نعوجلكش parce que نفهم. الحكم الاول راح ورا ال rideau، غير عيطك فوبيا تطل تقول مياو ثلاث مرات. تشيك. واعره، ما ديرهاش، ما ديرهاش. Thank you. ما ديرهاش. زيد حكم الثاني. دور على ال rideau كي البوراكه وتقول انقذوني انقذوني. اه normal، هذا normal، هذا normal خاوتي، هذا normal. ما تقولوا ليش ماشي normal. هذا عادي عادي هذا خاوتي تاع انقذوني. شامية. صح، صوتك ما ديرش خشين بزاف كما قلت، كما درت أنا، كما تاع الميكيات. ها قالوا لي ماشي normal. ما لا تقعد تذبحهم، ما لا نقول لك حاجه. واش قالوا لي؟ قالوا لي نيهوك تمريض يا زلمة. الناس تشوف، ماشي زعما قال انا جيت نفذ. قالوا لي ايه، قالوا لي بالك تغلط. زعما ما تجيش تضرب قدام contre اسامه، والله اسمح لي parce que هذا صامت. لا لا، احكام normal نفذ، احكام normal نفذ. الحكم الاول اسمه الحكم القطه وراء ال rideau، طل تقول مياو. يا جايح يا جايح، اسمع يا الجايح يا الجايح، عندي 3 ايام وانا نربح فيك وما تنفذتليش، ومن بعد كي تربح انا قلت ننفذ لك parce que ربحت، معليش parce que ربحت ننفذ لك. au moins كون انسان، قالوا لا غير صح، عندي 3 ايام وانا ما ننفذلوش. كون انسان انتيك، قال دير لي مع باش jongler لي، اخرج برا، ما على باليش. انت شغل انت direct. هذا اخرج برا. خير شجره. قول هذه هي الغابه ونفصليها هكذا، هذه هي الغابه وخلاص. هذا واعر، هذا حكم واعر. ما يديرها، والله ما يديرها، اقسم بالله ما يديرها. حكم هذا normal. ما يديرها يا اخي، والله ما يديرها. تدخل في غينيس. غدوه عيطوا له تاع الاخر تاع المياه العذبه تاع ابو ظبي. هيا خو هيا، والله غير حييتني عباك، كرهت لي حياتي عباك. هيا نفذ يا اخي. نيو ما تدخلش العباد، ما تدخلش احكام فيهم العباد و les clashs. ما دخلت حتى عباد. ما تدخلش عباد، ما تدخلش عباد. اعطيني حكم normal، اعطيني حكم ما تحلكش parce que 3 ايام وانا نربح فيك. ما تبداش تقلق فيا، دوك نبدا نطرش بركه. اسكت. كاع كتبوا لي كرهنا منه، خلينا نحملوا شويه برك. اسمع، الحين وضري كاع. واحد قال لي فلان يعيد بينا. الحين وضري كاع، اسمع. الحين وضري كاع. حط التليفون بعيد، نحن واضر. OK. اسمع مليح، نحن واضر، نحن واضر، تبعد بعيد خلاص. كيفاش تقعد؟ عبدو les hommes، عبدو عبدو انيغما العزيز، les hommes خويا، ربي يحفظك. تزيد كذا وتهز رجلك معاقب شغل كذا، بلاش نواضر لازم معاقب، فاهم؟ حكم سهل. كيفاش نحي؟ نوران في عالم اخر. لا لا، بعد التليفون، بعد التليفون، في الحيط في الحيط في الحيط. هز يدك، زيد هز رجلك، هز رجلك، هز رجلك، هز رجلك. خلاص خلاص خلاص. وهذا حكم. ما تتفارعوا في هذه الكل مشكلة حكم من هذا. إيه خلاص، هو انا دائما هكا، انا دائما نقيدو حتى يدير حكم. ما تعرفش كي يخرج ال record يكتبوا له جريه تاع الغابه، هذا الغابة هو تمام. عادي. انا واحد. نعم. ما تصير. عادي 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 عادي، حكم عادي. عادي، يا بطلوا score و normal.